معكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ امور هانيه؟ نتمنىكم كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم شهيوة اسماء. وشهيوة اليوم حبيت نشارك معكم طريقتي كيفاش كندير السفه المدفونه، ولا المهم عندها واحد السميه اخرى جات لي على بالي. حبيت نشارك معكم طريقتي، ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. ندوز دابا نتعرفوا على المقادير. كنحتاج هنا عندي الدجاج، الكميه على حسب الاشخاص ولا على حسب الا عندكم مناسبه تكثروا من الدجاج بطبيعه الحال. كنتو راكم مع مالي الدار كديروا القياس اللي بغيتو. المهم عندي هنايا دجاجه كامله. عندي هنا قياس 4 البصلات، شلطهم مزيان رقيقين. 4 البصلات كبار. عندي شويه ديال قزبر ومعدنوس، واحد 4 المعالق. العطريه شنو كنحتاج؟ عندي هنا شويه ديال السكنجبير، معلقه صغيره عامره. عندي هذا الزعفران شعره وشويه ديال الزعفران دامتي. عندي شويه ديال الخرقوم تقريبا واحد نص معلقه. عندي القرفه حتى هي نص معلقه. ابزار كذلك نص معلقه. الملح على حسب الذوق، من الافضل ما تكثروش حتى الاخر لحظه وذوقوا، وديك الساعه خصكم ملح زيدوه. عندي هنا واحد الضريس ديال الثومه، ونحتاج زبيده واحد معلقه كبيره، ونص كاس ديال الزيت الروميه. اول حاجه كنديرها بسم الله. اول حاجه كنديرها كنجيب على حسب تديروا في كوكوط ديروا في كوكوط، ديروه في كاميله ديروه في كاميله. كنجيب كاميله كبيره ولا صغيره، المهم على حسب. كنحط فيها الدجاج ديالي. الدجاج ما كنقليش، كندير كلشي نردو على عافيه مهيله، وكنخليهم يطيبوا على خاطرهم. بسم الله. نزيد البصله. قلنا قياس 4 البصلات مشلضين رقيق باش كتجينا التغميره. جينا التغميره هي هذيك واقفه ومعلكه. صافي نحاول ندخلو شويه بين الدجاج فاش طيب راه كتذوب. صافي دابا غنبدا نزيد العطريه ديالي ولا نزيد الزيت الاولى. قلنا نص كاس ديال الزيت الروميه. ما كنديرش الزيت البلديه في السفه، كي عرفتوا ريحتها مجهده، والسفه تيكون حلو، كتكون حلوه، ما غاديش تجي معاها الزيت البلديه. كنضيف معلقه كبيره ديال الزبده، تقدروا ديروا السمن، انا ما عنديش، درت هي الزبده. غنضيف شويه ديال الزعفران. هنا زدت العطريه كامله اللي عندي. باقي ليا ضريس ديال الثومه اللي قلنا، زبور ومعدنوس، تقدروا ديروهم مربيطه وتزيدوهم، ولا تقدروا تقطعوهم هكا. هاد شويه لهيه. كنزيد الملحه، ما تنكثرهاش حتى تنذوق السفه ديالي في الاخر. المهم انا عندي واحد نص معلقه. دابا غنرد هذا الدجاج ديالي فوق البوطه وغنخليه على نار مهيله يتقلى على خاطرو ويطيب على خاطرو. الدجاج ديالنا بدا تيتقلى تيطبخ. حركته خلطته مزيان مع ديك العطريه والبصله. سبحان الله العظيم، ها مازت ولا نقيت الماء، بدات البصله كتطلق الماء ديالها. ما تحتاجوش تزيدوا الماء، تخليوها هكا على عافيه مهيله. هي مره تتخلطوه حتى تيطيب على خاطرو. دابا نغطي عليه مزيان نغطي عليه ونخليه يطيب على خاطرو على عافيه مهيله.
الدجاج ديالي قرب يطيب، بدا كيدخلو الطياب. هانتوما مزجو ولا نقطه ديال الماء، تبارك الله البصله بدات تذوب والدجاج تا هو طلق الماء ديالو. شنو كندير؟ مره كنحل عليه وكنحركو وتنقلبو. هذا ما كان. دابا نخليه يكمل طيابو، من بعد نحيد الدجاج ونخلي الضغميره ديالي تضغمر مزيان. وهذا ما كان. تبارك الله ريحه هذا ريحه الدجاج مع القرفه والزعفران يا سلام ما شهيتكم. هنا الدجاج ديالي صافي راهو طاب، غنحيدو من فوق البوطه. بسم الله. وغنخلي المريقه ديالي تضغمر مزيان. عاد نزيدها معلقه ديال العسل صافي ونطفي عليها. بسم الله. كي شفتوا الدجاج ديالنا ما زدناه ولا نقطه ديال الماء، وما شاء الله طلق الماء مزيان. صافي غنخليو التغميره ديالنا هذا تغمر مزيان وما يبقاش فيها الماء، تبقى هي الزيت والبصيله. ونزيدوها كي قلنا معلقه ديال العسل صافي ونطفيو عليها. هنا التغميره ديالي صافي طابت وتعسلات كتيقولوا، باقي لها واحد شويه. بقيت ناقصه عليها العافيه ومره كنحركها. دابا غنزيد عليها معلقه ديال العسل، معلقه كبيره، ولا تقدروا ديروا 2 معالق على حسب الحلاوه اللي بغيتو. ودابا تقدروا تذوقوا هذا الملحه ديالكم واش هي هذيك ولا خاصكم تزيدوا. انا عندي واحد المعلقه كبيره ديال العسل. ما عندكمش العسل تقدروا ديروا السكر، 2 معالق ديال السكر. صافي غنخليها تطبخ واحد شويه وتزيد تعقد اكثر من هكا ونطفي عليها. هنا التغميره ديالي صافي راه وقحات صافي وقفات كتيقولوا، بقات هي البصله والزيت. جبت الدجاج ديالي فرتو طريفات صغار ونعاود نخويه فوق هاد التغميره صافي ونطفي ليها ونخليها حتى الوقيته فاش نبغي نقدم السفه ديالي. ولا بغيتو تقدروا تخليوه بعضام ديالو وديروه في الصفه، ولكن الافضل هكا حتى اللي تياكل على خاطرو ما تيحتاجش يبدا ينقي في العظام وهذا. المهم صافي دابا كنطفي على التغميره ديالي. ودابا ندوزو نقادو السفه ديالنا. انا راني درت الماء في القدره تيطبخ صافي، بدا كيطبخ حتى يطبخ الماء ديالنا. عاد تبداو ديروا هذا توجدوا السفه ديالكم. هنا عندي واحد 500 غرام ديال السفه. انا كنستعمل هاد الماركه ولا هاد النوع ديال داري كتعجبني بزاف وكتصدق. المهم عندي هنا القياس كي قلت لكم على حسب افراد الاسره ديالكم. هنا عندي واحد شويه ديال الزبيب رقدته في الماء ولا غسلته مزيان وخليته مرقد في شويه الماء. من بعد استقطرته وزدت له واحد المعلقه ديال المزهر وخليته يتشرب داك المعلقه ديال المزهر باش كيجي تشرب ليا داك النكهه ديال المزهر ويعطيني ريحه المزهر زوينه. عندي هنا واحد نص كاس ديال الزيت الروميه. عندي هنا معلقه كبيره ديال الزبده هذه اللي كناكلو ديال الطعام. عندي هنا 2 معالق ديال حليب نيدو مجفف. كاين اللي كيستعمل نسلي حليب نسلي، ولكن انا كندير غير حليب نيدو. والملح بطبيعه الحال. اول حاجه كنديرو هي كنجيب السفه ديالنا كنديروا لها الزيت مزيان، كنرملوها ولا كنفندوها وكنسقيوها بالزيت مزيان. خاص كل حبه من هاد السفه تكون مدهونه بالزيت. صافي نجيب الكسكاس ديالي وندير السفه ديالي في الكسكاس. من بعد ما دهنتها مزيان بالزيت
وغندير هاد الفور تقريبا واحد نص ساعه. حسبوا لي نص ساعه ديال الفوار. السفه ديالي فارت التفويره الاولى. تقريبا كي قلت لكم بقات نص ساعه المكانه. دابا غندير ليها الماء بارد هي من الروبيني. بسم الله. غنغرقها مزيان بالماء ونخليها في واحد 5 دقائق حتى تشربوا، وانا كنحرك فيها بطبيعه الحال، ونعاود نردوها باش تفور الفواره الثانيه. صافي تقريبا درت هنا 4 الكيسان ديال الماء عامرين. صافي نبدا نخليها هكا تشرب شويه، وفي نفس الوقت كنقلبها. دابا نخليها واحد شويه. السفه ديالي خليتها تشربات شويه الماء، بقيت كل شويه كندير لها هاد العمليه هكا، تنقلبها وتنحلها بيديا. صافي دابا غنديرها في الكسكاس وغنردها تفور التفويره الثانيه. بسم الله. تقطروها من الماء وديروها في الكسكاس ديالكم. هنا السفه ديالي من بعد ما فارت الفوره الثالثه. دابا غنزيدوها الماء طايب. تقدروا ديروا ماء طايب هذا طيبوه بوحدو ولا تهزوا من نفس القدره اللي كتفوروا من فيها السفه ديالكم. تهزوا قياس واحد 2 زلايف ديال الماء طايب وتخويوه فوق من السفه وتخليوها واحد شويه، ما تغفلوش عليها باش ما تعجنش ليكم. صافي نبدا نحركها واحد شويه هكا. صافي هي تشربات داك الماء، ما تغفلوش عليها باش ما تعجنش لكم. ديوها وجيبوها. صافي ودابا غنزيد ليها الزبيب اللي قلنا القياس اللي بغيتو، اللي رقت في الماء زهر كيعطي واحد الريحه زوينه. صافي ونرد السفه ديالي طيب الفوره الثالثه. وهنا هذه التفويره الثالثه. السفه ديالنا قربت طيب، باقي لها تفويره وحده. غنضيفوا ليها الاضافات اللي باقيين. صافي ونردوها طيب ونقدموها ان شاء الله. شنو باقي لينا دابا؟ باقي لينا نديرو شويه الملحه. في هذه المرحله ما كنزيدوش الماء، كنزيدو غير الملح على حسب الذوق. بسم الله. تقريبا واحد المعلقه صغيره. غنزيد الزبده ديالي، قطعوها طريفات صغار باش كل قنط هكا ياخد حقه من الزبده. وغنزيد معلقه 2 معالق كبار ديال حليب بودر. بسم الله. صافي غنخلطها مزيان. كنحلو السفه ديالنا مزيان وتنخلطوها مزيان مع داك الحليب اللي ضفناه والزبده والملحه. تقريبا السفه ديالنا راها واجده 90% راها واجده. تقدروا تخليوها دابا وتغطيوها حتى الوقيته ديال فاش بتقدموها عاد فوروها التفويره الرابعه. انا غنديرها دابا التفويره الرابعه. صافي وندوزو نقدمو الطبق ديالنا. ودابا غنوجدو داكشي اللي غنحتاجو باش نزينو به السفه ديالنا. عندي هنا شويه ديال اللوز. درتو تتسلق، غسلتو مزيان، درتو في كاسرونه تتسلق تطبخ، تبدا كيطبخ. صافي حيدتو حيدتلو القشره. هنا درتو خليتو تنشف ودرتو في مقيله، درتلو قياس الزيت اللي غطى ليا اللوز ديالي. زيت بارده. غنردو دابا فوق العافيه يبدا يتقلى وياخد لوين ذهبي. صافي وغنحيدو من فوق البوطه.
هنا عندي المشماش، حتى هو غنزيد له قياس 2 معالق ديال السكر ومعلقه صغيره ديال القرفه. من الاحسن الا عندكم قرفه ديال العواد ديروها معاه حسن باش هكا يبقى محافظه اللون ديالو. غنزيد له واحد نص معلقه ولا ماشي ما عمرات بزاف ديال القرفه صافي، وغنديرو حتى هو فوق العافيه يطبخ. هنا عندي البرقوق مجفف، غنديرو هو الاول حتى يبدا يطيب، عاد نزيدلو حتى هو نفس داكشي اللي زدت في المشماش، نزيدلو تقريبا 2 معالق ديال السكر سنيده ومعلقه صغيره ديال القرفه، ونخليهم يتعسلوا ان شاء الله وندوزو نزينو السفه ديالنا. اللوز ديالي من بعد ما بدا تيتحمر صافي بدا تياخد لون مذهب. دابا غنحيدو من فوق البوطه حيت الشبق غيكمل تحمر. فاش كتحيدو من البوطه كتخليوه واحد شويه يبرد كتلقاوه زاد تحمر اكثر. داكشي علاش غير يوصل لهاد المرحله صافي حيدوه. بسم الله. ديروه في شي شبيكه هكا يسقطر ولا ديروه في بابي الورق نشف باش ينشف من الزيت باش يتحمر بكل سهوله. السفه ديالنا صافي هي طابت، الدجاج ديالنا كذلك طاب، اللوز ديالنا اللي قلينا هو هرمشتو وطحنتو مهرمش، المشماش ديالي حتى هو راه طاب خليته حتى تعسل مزيان، والبرقوق حتى هو. هادشي كامل ديال التزيين اختياري البنات. نبداو نمونطيو دابا. اول حاجه كنديروها هي كنديروا النص ديال كميه السفه اللي عندنا. درت هنا هاد المول دائري، تقدروا ديروها عادي كي تنديروها بشكل تقليدي بحال شكل هرمي بحال الكسكس هكايا، ديروا من وسط هاد الدجاج وتزينوه كيف ما بغيتو. انا نقدمها على شكل على هاد الشكل. المهم غندير نص ديال الكميه وغندير الدجاج دابا. بسم الله. الدجاج ديالي نقيته مزيان من العظام، غنحاول نفرقو بشكل متساوي على السفه ديالي. هنا درت الدجاج ديالي كامل اللي عندي الكميه كامله، تنضغط عليها مزيان وغنزيد ما تبقى من السفه نخدم يديا. بسم الله. غنحاول نوزعها بالتساوي ونضغط مزيان باش هكا تاخد ليا الشكل ديال المول ديالي. فاش نبغي نديمو ليها ما تخواش ليا ولا ما تشتتش ليا. وهذا هو الشكل النهائي ديال السفه ديالي. قدمتها بهذا الشكل. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. ذوقتها بشويه ديال اللوز وشويه ديال القرفه وسكر كلاصي وريضات من المشماش ديالنا وبالبرقوق معسل، ورافقتها بشويه ديال هذا سكر كلاصي وشويه ديال القرفه. وهذا ما كان. نتمنى شيوه اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم، وكيف العاده اللي مازال ما تابوناش يدير ابوني. وشكرا بزاف وبصحه وراحه.